Wireless speaker من ماركة فوكسر، شي كلش حلو. نفتحها، كيبل الشحن Type C، cable AUX، شي كلش حلو. ماركة فوكسر تنطي صوت من الطرفين هنا وهنا، شي كلش حلو بصراحة، يعني فيكة. وفيكة الإنارة مالته كلش حلو، مثل ما تلاحظون نقدر نبدل لون، يغمق بلون حسب الأغنية، شلون هذا مال بركان أو نار، فشي كلش حلو بصراحة. بيها فيكات تقدر تغير وبيها هواية مودات. أنا بصراحة هالمرة ما سولفت هواية، بس مجرد إنه خليت الشغلة على مود تشوفوها وياي. أما الصوت لا، أنت تخيل هيك ماركة وهيك quality، شلون الصوت بصراحة كلش حلو. يعني خاف واحد يسألني يقول لي أمانة حسين، لا كلش حلو، وأكيد بالتصوير ما راح يبين. طبعا نسيت شغلة مهمة اللي هي وقت تشغيل مع ال RGB مالتها الإنارة 4 ساعات. وأكيد إن شاء الله عندي توصيل لكل العراق، 4 بغداد، 6 محافظات. الحجز أو الاستفسار راسلوني على واتساب وتدللون. تحياتي لكم، أنا أخوكم حسين.